الوغ دابا فهمنا هاد القواعد هادو، دابا غادي ندوزو لابليكاسيون وغادي نشوفو كيلك اكزرسيس بوغ ابليكي هاد لي نوسيون اللي باش نخرجوا واحد لو نون نتاع كل كومبوزي اورغانيك من بين هاد لي سي اكزامبل. الوغ غادي نبداو بالاكزامبل رقم واحد اللي هو هذا. عندي هنايا لا فونكسيون الديد وعندي هنايا لا فونكسيون سيتون. قلنا على حسب لو طابلو دو بريوريتي la fonction aldehyde il est plus prioritaire que la fonction cétone. Donc هذه هي اللي بتاخد l'indice le plus bas مزيان. Donc صافي une fois تاخد l'indice le plus bas من بعد تنشوفوا l'insaturation. واش عندي l'insaturation هنايا؟ ما عنديش. Donc تندوز ما عنديش الماكسيموم d'insaturation ما عنديش l'insaturation. Donc غادي ندوز l'étape الاخرى اللي هي le nombre de carbone. Donc d'abord غادي نشوفوا le nombre de carbone. دونك بحال هنايا عندي 1 2 3 4. دونك لا ما يمكنش نشوفوا هنا لقينا 4 لي كربون مزيان. غادي نشوفوا الاخرى عندي 1 2 3 4 5. وإلا مشينا للاخرى غادي نلقاو 1 2 3. دونك هنا خاصو يكون عندي الماكسيموم دو كربون. دونك شكون اللي عندها الماكسيموم دو كربون؟ هو التسميه اللي بلا كولور لا نيميروطاسيون اللي بلا كولور روج. دونك مزيان. دونك غادي نسميو على حساب الكولور روج. دونك قلنا داك سميتو البريوريتير هو الالديد. دونك بياخد في السيفيكس بياخد ال يعني في السيفيكس يعني في الاخر بياخد ال في الاخر. ها هو يعني واحد ال هنايا مزيان. واحد ال ولا الا كان هو واحد راه تنكتبو ديريكت ال ما تكتبوش واحد. المهم نكتبو هنايا ال مزيان نجي نكتبو ديك واحد ال مزيانه ماشي مشكل. دونك دابا عندي لا شين كربوني. دابا غادي ندير المهم غادي نشوفو لي راميفيكاسيون ومن بعد غادي ندوزو لا شين كربوني. دونك عندي هنايا اوكسو 4 اوكسو، عندي هنايا ميثيل وعندي هنايا ميثيل. دونك هنا اوكسو ميثيل وميثيل يعني دي ميثيل وعندي هنا اوكسو. دونك دابا غادي نشوفو غادي نديرو لوردر الفابيتيك. دونك على حساب لوردر الفابيتيك لو دي ميثيل حيت لو دي ميثيل تتسبق اوكسو. حنا تنكلاسيو قلنا على حساب لوردر الفابيتيك. دونك اش نديرو اول حاجه قلنا على حساب لا نيميروطاسيون اللي بلو روج عندنا 2 3 يعني 2 3 2 هنا فيرغول 3 10 ميثيل مزيان 10 ميثيل. اشنو عندي هنايا 4 اوكسو 4 اوكسو. اشنو اخر عاوتاني 4 اوكسو عندي 5. دونك 5 يعني بنت بن وعندي سامبليزون دونك بنتان حيت عندي ما عنديش هذا ساتوري. دونك بنتان بنتان او ما كايناش في الاخر حيت قلنا اذا التقى ساكنان فاحتف ما سبق حيت عندي ا مع او تلاقى ليا مع او. دونك تنحذفوا الفويال اللي سبق لي هو او. دونك بتكون هي بانتان بانتانال. دونك هي 3 2 ميثيل normalement 2 2 3 2 3 2 3 10 ميثيل 4 اوكسو بنتان 1 ال مزيان. دونك هذا بالنسبه ليكزامبل رقم 1. غادي ندوزو ليكزامبل رقم 2. الوغ في ليكزامبل رقم 2 عندي لا فونكسيون استر وعندي لا فونكسيون سيتون. دونك ليستر قلنا بيسبق سيتون. دونك في هاد لو كا هادي لانديس لو بلي با بياخدو لو سي لو ليستر. دونك هو اللي بياخد رقم 1 رقم 2 3 4. انا ما عنديش لي راميفيكاسيون دونك غادي نحسب هادي. دونك 1 2 3 4. دونك هنا شنو عندي 3 اوكسو. هذا عندي عندي
عندي راميفيكاسيون، عندي بريفيكس واحد، دونك ما كاينش علاش ندير لوردر الفابيتيك. دونك 3 اوكسو، 3 اوكسو اشنو عندي؟ بيتان، le butane watt، le butane وتنديرو هنا وات، le butane watt وهنا تنديرو 2 ميتيل. كون كان هنايا ايتيل ولا شي حاجه، البيتان وات دو شي حاجه، لو وات دو شي حاجه. دونك هنا لو بيتان وات دو ميتيل. دونك 3 اوكسو بيتان وات 2 ميتيل. مزيان، هذا فيما يخص ليكزومبل رقم جوج. عطينا لو نون ديالو. دابا غادي ندوزو لو نون تاع ليكزومبل رقم 3. دونك عندي هنا الالديد، عندي هنا لاسيد، عندي هنا البروم، عندي هنا الميتيل. دونك لا فونكسيون اسيد راه هي الرقم 1، هادي ما فيهاش النقاش. دونك في لاسيد كيما تنكتبو اسيد هو الاول، تنكتبو هنا ديما اسيد، هي بوحدها اللي تيكون هاد القضيه فيها، تنكتبو هنا اسيد وفي الاخر تنكتبو ويك. صافي، تنكتبو اسيد. مزيان، عندي شنو هما لي غاميفيكاسيون؟ عندنا الديد اشنو تيكون الالديد تيكون فورميل. بالنسبه للالديد الا كان في البريفيكس تيكون فورميل. هنا برومو وعندنا هنايا ميتيل. دونك دابا تنديرو لا نيميروتاسيون، غادي نيميروتيو هادشي. دونك رقم 1 هو لاسيد بيان سور، حيت هو الفونكسيون برينسيبال، هو البلو بريوريتير. دونك 2 3 4 هنايا رقم 5. مزيان، دونك هادشي اللي عندنا هنايا. دونك دابا غادي نكلاسيو هادوك لي راميفيكاسيون، لي بريفيكس اللي غادي نكلاسيو هادوك لي بريفيكس على حساب لوردر الفابيتيك. عندنا هنايا فورميل 5 فورميل، 4 ميتيل، وعندي هنا 3 برومو. دونك شكون هو الاول؟ هو البرومو. دونك هنايا عندي 3 برومو، تبع فورميل، يعني 5 فورميل، 4 ميتيل. غاديش يبقى ليا البلاصه فين نكتب، المهم غادي نكتب لتحت 4 ميتيل، 4 ميتيل اشنو تبعها؟ 4 ميتيل. دونك 4 ميتيل. صافي، هادو هما لي راميفيكاسيون اللي عندي. دابا غادي نشوفو عندي 5 في الفلاشين كربوني، عندي 5. دونك بنتان. دونك بنتان ويك، بنتان ويك. تندير بنتان واحد ويك، ولا تندير بنتان ويك اون جينيرال، بنتان ويك. دونك هكا تنكتبو بنتان ويك. الوغ دابا غادي ندوزو ليكزومبل رقم 4. عندي امين هنايا. دونك هنا تنشوفو لا شين كربوني لا بلو غروند اللي عندها لو ماكسيموم دو كربون، حيت ما عنديش لانساتوراسيون. عندي هنا لا فونكسيون امين خاصها تاخد لانديس البلو با. دونك من بعد تنشوف لا شين اللي عندها لو ماكسيموم دو كربون. فين هي لا شين عندها لو ماكسيموم دو كربون؟ هي هادي، لانديس البلو با تعطيه لامين. دونك 1 2 3 4. مزيان. دونك عندي هنايا انتبهوا معايا بالنسبه لي زامين تيرسيير وبالنسبه لي زامين سكوندير، التسميه ديالهم تتكون واحد التسميه لي خاصه.
دونك هنايا عندي ان امين كيدير تيرسيير، دونك التسميه ديالو بتكون هنايا ان ايتيل. هنا عندي هنا ليتيل وعندي هنا الميتيل، دونك ان عندي ان ايتيل ان ميتيل. دونك ان دونك شكون تيسبق، واش الايتيل ولا الميتيل؟ الايتيل تيسبق الميتيل على حساب لوردر الفابيتيك. دونك ان ايتيل مزيان، ان ايتيل قلنا، ان ميتيل، عندي شنو هنايا؟ واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك بيوتان بيوتاناش امين، بيوتان امين، حيت لامين تكتبو امين في الاخر. بيوتان امين، بيوتان واحد امين ولا بيوتان امين اون جينيرال، بيوتان امين. مزيان، هذا فيما يخص ليكزومبل رقم 4 لو نون ديالو. دونك هي ان ايتيل ان ميتيل بيوتان امين. الوغ دابا غادي ندوزو ليكزومبل رقم 5. الوغ بالنسبه ليكزومبل رقم 5 عندي هنايا عندي لي سيكل. دونك بالنسبه لي سيكل ديما تنسميو عوض ميتيل عوض البيوتان تنديرو هنا سيكلو بيوتان، تما تنديرو هي ديك سيكلو بالنسبه لاشين كربوني تنديرو سيكلو شي حاجه، سوا سيكلو هنا حيت 6 لي كربون سيكلو اكس الا كانت المهم اكزان ولا اكزان ولا اكس المهم هنايا اكزان ولا اكزان هادشي اللي عندنا. دونك عندنا هنايا هذا عندي واحد لا سيكل فيها 6 لي كربون، دونك تتسمى سيكلو اكزان، ولكن عندي دوبلي دونك انساتوري دونك بتسمى سيكلو اكزان. دونك مزيان. دونك دابا اول حاجه بالنسبه لي سيكل غادي نشوفو حتى هي غادي نشوفو لانديس لو بلو با لا شين برينسيبال الفونكسيون برينسيبال باردون، لانديس لو بلو با بالنسبه لا فونكسيون برينسيبال. الوغ عندي لامين عندي لامين عندي الكول وعندي الكلور. دونك لانديس لو بلو با تياخدو شكون؟ الكول، دونك هو او اش هو اللي بياخد لانديس لو بلو با. من بعد لانديس لو بلو با بياخدو شكون من بعد؟ اللي عنده لانساتوراسيون. لانديس لو بلو با غادي يمشي لانساتوراسيون من بعد. دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. دونك إلا بديت هنا بديت من اليسار، كون بديت مثلا على اليمين لانديس لو بلو داك سميتو لانساتوراسيون واش بتاخد هنايا؟ بتاخد رقم اش، نكتبوها ماشي مشكل نكتبوها. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. دونك لانساتوراسيون بتاخد رقم 5. دونك وقلنا ديما لانساتوراسيون خاصها تاخد رقم صغير، دونك بتاخد لينا جوج. دونك التسميه هي اللي بالخضر، هي لا نيميروطاسيون اللي بالخضر. دونك عندي الكول بياخد رقم 1 تابعو رقم 2 بالنسبه لانساتوراسيون، 3 بياخدها لامين و رقم 6 بياخدها الكلور. بالنسبه للكلور ولامين سو سون دي راميفيكاسيون او بيان دي بريفيكس اللي نكلاسيهم على حساب لوردر الفابيتيك. دونك غادي نبداو بهم هما الاولين. عندي كلور وعندي امين، شكون اللي بيسبق على حساب لوردر الفابيتيك؟ لامين. دونك 5 امين 5 امينو تتسمى امينو 5 امينو على حساب التسميه بالخضر قلت لكم 5 امينو 6 كلورو 6 كلورو سيكلو ما بقى حتى شي راميفيكاسيون. دونك سيكلو سيكلو اكس هنايا اكزان. دونك اكس 2 ان 2 ان اول 2 ان واحد اول 2 ان تندير هنايا واحد اول صافي هادشي اللي كاين. دونك 5 امينو 6 كلورو سيكلو اكس 2 ان 1
all. En général amino chlorocyclohexanol. Donc ça fait هذا بالنسبة l'exemple رقم 5. دابا غادي ندوزو l'exemple رقم 6. Alors l'exemple رقم 6 عندي la fonction cétone ou la fonction alcool ou la fonction brome. Donc شكون تيسبق؟ واش السيتون ولا الكلور ولا البروم ولا الالكول؟ اللي تيسبق هو السيتون. مزيان. دونك تيسبق السيتون هو اللي غادي ياخذ لانديس البلي با اللي هو رقم 1. ومن بعد تنشوفو لانديس البلي با لي راميفيكاسيون. هنايا لي راميفيكاسيون 1 2 وهنايا الا درنا 1 2 3 4 5. دونك لانديس البلي با راميفيكاسيون لا ساتوراسيون، ولكن ما عنديش هنا ساتوراسيون دونك ما عنديش لا دوبليزون. ولكن ومن بعد هنايا لانديس البلي با تنعطيوه لا لي راميفيكاسيون. دونك لانديس البلي با لي راميفيكاسيون اللي هو هذا. دونك 2 3 4 5. كون مثلا سمينا مثلا من هنا، كون مثلا سمينا التسميه بالازرق. المهم بالنسبه لي راميفيكاسيون بياخد 2 4 2 بالنسبه للكول و4 بالنسبه للبروم. دونك 2 4. مزيان 2 4 نكتبوهم هنا 2 4 بالنسبه لي راميفيكاسيون. وبالنسبه للتسميه اللي بالازرق عندنا 3 5. دونك فينا هما لانديس البلي با لي راميفيكاسيون هما اللي بالخضر. دونك غادي نادوبتيو التسميه اللي بالخضر، الترتيب اللي بالخضر. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي الكول. دونك الالكول شنو تنكتبو فيه؟ هيدروكسي والبروم برومو، وتنديرو على حساب لوغدر الفابيتيك. دونك شنو بيكون 4 برومو 4 برومو 2 hydroxy 2 hydroxy. هنايا cyclopentane pentane 1 اول بنتان 1 اون ماشي اول اون 1 اون او ان او في الاخر. واش باينه ولا ما بايناش؟ المهم نعاود نكتبها هنايا ماشي مشكل. ها هي 4 برومو 2 hydroxy 2 hydroxy cyclopentane 1 اون 1 اون. كيما هنايا راه 2 سلاش هنايا.